بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى حاठ नहीं बने والضحى والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى شاد ना बने سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك बहुत सही तरह पढ़े दोबारा पूरा ووجدك ضالا فهدى ये तीन अली मद है मैं इसे लाइन लगाऊंगा आपने मद करते रहना है ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا नहीं देखो आदि नहीं दोबारा ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر السائلا को क्यों लंबा कर दिया लाख और मद आप पूरी नहीं करते وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر سائلا को क्यों लंबा कर रहे हैं आप سائلا وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر अब आपने पढ़ तो लिया लेकिन सांस लेकर सही किया है दोबारा पढ़ें وأما السائل فلا تنهر शाबाश अब तन नून पे कलकला हो गया आपसे وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض أنقض قاف ضاد موटा पढ़ना أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك
فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا कलकला ना करें يسرا إن مع العسر يسرا إن مع ونا करें إن مع العسر يسرا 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 فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب فرغ कलकला فرغت नहीं राग ये فرغ नहीं रोक ले आवाज فرغ फरग فرغ फरग ऐसे रुके فرغ ये फरग फंसब فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في मत أحسن छोड़िए आपने फी تقويم मत करें في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ये हमने स्पीड से भर दिया فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين अब मैं अकेला पढ़ता हूँ आप सुने बस بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم